خلاص اشهر حاجه لاضطرابات العصب الحائر هو التعب المزمن او كرونيك فاتيج، اللي غالبا في عموم الحال بيشخص فايبروميالجيا. كويس كويس. ايه علاقه دوت بقى بالعمود الفقري العنقي، او ايه علاقه ده برقبتك؟ هقول لك. راح دكتور جهاز هضمي، دكتور قلب، انف واذن، عيون، جلديه، مسالك، وفي اخر المطاف اتحول لطب نفسي. خلاص يعني يا دكتور مشاكل زي الدوخه ومشاكل الهضم وطنين الاذن وتشوش الرؤيه والحكه واضطرابات حراره الجسم، شويه هبات سخنه، ضبابيه الدماغ، الاحساس بالخنقه، الاكتئاب، التوتر، ضعف التركيز، هل كل ده ليه علاقه ببعضه؟ ايوه. كلمتك قبل كده عن العصب الطويل ده اللي اسمه العصب العاشر او الحائر في كذا فيديو. النهارده هجمع لك كل الكلام اللي له علاقه بالعصب دوت، علاقته بالرقبه، علاقته بالمشاكل الهضميه او الجهاز الهضمي، علاقته بالمشاكل النفسيه، خلاص الاضطرابات النفسيه، وعلاقته بالالم المزمن. هعمل الفيديو ده على تو بارتس، على جزئين، لانه لو اتعمل على جزء واحد تقريبا ممكن يوصل لساعة زمن، وده كتير جدا بصراحة، والالجوريزم ما بينشرش الحاجات دي، فهيوصل لعدد قليل جدا، فهضطر اقسمه على تو بارتس. الجزء النهارده هنتكلم فيه توعية بالامراض اللي ليها علاقة بالعصب دوت، وايه الاعراض اللي بيطلعها على جسمنا. الجزء التاني هو الجزء الاكلينيكي، ازاي بقى بنشخص المريض في العيادة، وازاي بنحط بروتوكول علاج، والعلاج اصلا عبارة عن ايه. باي ذا واي العلاج سهل اصلا مش صعب. العصب المبهم او العاشر او الحائر ده الخط الساخن بين المخ والجسم، خلاص كده، ده الهوت لاين. كويس كويس. اطول عصب مخي في جسم سعادتك، بيلعب دور مهم في تنظيم اغلب وظائف جسمك الحيويه زي ما انت شايف في الصوره كده. خلاص، هو اصلا جاي من كلمه لاتينيه معناها العصب المتجول. بص هو واصل لحد فين. خلاص كده، هو بيخلينا حرفيا نعيش، لانه مسؤول عن توصيل الاشارات العصبيه بين المخ وبين اعضاء جسمك الداخليه او الفسرة او الاحشاء. خلاص، كمان بيتفاعل مع حبلك الشوكي، خلاص، مع اعصابك المخيه وخصوصا العصب الخامس، كمان مع اعصاب الرقبه العليا. ودي قصتنا بقى النهارده، علاقه العصب بالرقبه وازاي بنظبطه احنا في العلاج الطبيعي برقبه سعادتك. خلاص، وكمان علاقته بالجهاز العصبي السمباثيك او الجهاز العصبي السمبثاوي بتاع الكر والفر. كويس كويس. ايه الوظائف الحسيه للعصب المبهم؟ كويس. الوظائف الحسيه مهمة جدا للإحساس الواعي بتاعك ومراقبة نشاط أعضائك الداخلية، خصوصا القلب، خلاص، والرئة والجهاز الهضمي. عشان كده هو مسؤول عن الحفاظ على التوازن الداخلي، خلاص، بتاع أعضاء سعادتك، حاجة اسمها هوميوستيزيس، زي تنظيم الهضم، الشبع، التنفس، ضغط الدم، نبض القلب. خلاص، فأي خلل في العصب دوت ممكن يؤدي إلى مثلا فشل في القلب، ارتجاع في المريء، مشاكل في النفس، بطء في حركة المعدة، حاجة بنسميها جاستروباريسز، حاجة بنسميها أحيانا إغماء وعائي مبهمي أو فازو فيجال ساينكوب. خلاص كده، كل واعراض تعب مزمن. خلاص، اشهر حاجه لاضطرابات العصب الحائر هو التعب المزمن او كرونيك فاتيج، اللي غالبا في عموم الحال بيشخص فايبروميالجيا. كويس كويس. طيب ما تيجي نتتبع مسار العصب، هنقسمه لجزئين بساط عشان حضرتك تفهم. خلاص معلش الكلام علمي بحت، هحاول ابسطه. في جزء سوبرا دايفراجماتيك او جزء ما فوق الحجاب الحاجز، وفي جزء سب دايفراجماتيك او جزء تحت الحجاب الحاجز اللي هو بتاع النفس. الجزء السوبرا دوت ده بيغذي رقم واحد الجلد بتاع قناة الأذن بتاعتك الخارجية، عن طريق الفرع الأذني بتاعه، حاجة اسمها اوريكولار برانش. خلاص. نمرة اتنين جزء غشاء المخ الخلفي أو مننجيال برانش. خلاص كده. وجزء الحنجرة والبلعوم وأعلى المريء الفارنجيال برانش. وجزء القوس بتاع الأبهر أو الأورتيك أرش، خلاص كده، عن طريق الفروع القلبية العنقية. كويس كويس، اللي هي حاجة بنسميها سيرفيكال كاردياك برانش. كويس. طيب في جزء خاص بالقصبة الهوائية والمريء، خلاص، اسمه ريكارنت لارنجيال برانش. ماشي. وجزء خاص بالرئتين والقلب بتاع حضرتك. خلاص. جزء بقى اللي هو السب ديافراجماتيك اللي تحت الحجاب الحاجز، ده بيغذي الكبد، البنكرياس، المعدة، الأمعاء، والرحم كمان، وأحيانا المرارة والغدة الكظرية. العصب ده اصلا عنده شبكة ضخمة من الفروع بتتفاعل مع الجهاز العصبي المعوي الانتريك نيرفس سيستم، وبتنظم كل الاشارات اللي ليها علاقة بالجهاز الهضمي زي
الاحساس، الامتصاص، الحركه، التحكم في الصمامات اللي هي السفنكتر. خلاص. العصب ده بيشتغل زي شبكه رايحه جايه، خلاص، بين الاعضاء بتاعت حضرتك ومخك. خلاص. بينقل اشارات في الاتجاهين عشان يحافظ على ضربات قلبك، ضغطك، الدورة الدموية، التنفس، حركة الأمعاء بتاعتك، إفرازاتك، مستوى الالتهابات في جسمك. كمان بيساعد في وظائف زي البلع، الكلام، التركيز، السمع والفهم والإدراك. خلاص. وكمان حدة البصر بتاعت حضرتك. تخيل كل دي وظائف للعصب. طيب الكلام اللي هيفيد حضرتك بقى انت كمريض، تعال نقسم الفروع بتاعته كده. الفرع بالوظيفة، بالاعراض المحتمله عند حدوث خلل في العصب. تاني هقول لك الفرع، يعني رقم واحد مثلا الفرع الاذني او الاوريكولار برانش دوت، وظيفته ايه؟ الاحساس في الاذن. طيب ايه بقى الاعراض اللي بتحصل لما يحصل خلل في الفرع دوت؟ الم في قناه الاذن، بتلاقي الم في ودنك على طول. اتنين الفرنجل او الفرع البلعومي. خلاص. وظيفته انقباض عضلات البلعوم للمساعده في البلع وفتح قناه انا كلمتك عليها قبل كده اسمها قناه ستاكيوس. طيب الخلل ينتج عنه ايه؟ صعوبه في البلع وانسداد وضغط في ودنك. ثلاثة الفرع الحنجري او اللارنجيال برانش، وظيفته انقباض عضلات الحنجره، خلاص، والاحبال الصوتيه عشان تتحكم في البلع والصوت. خلاص. بالتبعيه ايه الاعراض اللي تحصل لما الفرع ده يتضرب من العصب؟ صعوبه في البلع، حاجه بنسميها ديسفيجيا. خلاص. صعوبه في الكلام والنطق، ديس ارثريا. خلاص. وهورسنس اوف فويس، يعني بحه في صوتك. خلاص. واحيانا ارتداد او ارتجاع مريئي وصعوبه وتقل في النفس. خلاص. في فرع كمان اسمه الفرع القلبي. الفرع القلبي ده بيحفز عضلة القلب ويعمل تنظيم في النبض، ابطاء في الاشارات بتاعه حاجه اسمها اس اي واي في نودز. خلاص. طيب الاعراض اللي تظهر لما الفرع ده يتضرب اللي هو القلبي، اريزميا، عدم انتظام في ضربات قلبك. خلاص. تسارع في النبض، حاجه بنسميها تاكي كارديا. خلاص. بعد كده ضعف في اداء القلب بشكل عام. طيب في فرع هنا اسمه فرع قصبي، يعني ايه؟ برونكيال برانش. خلاص. الفرع ده وظيفته هو الاحساس في الجهاز التنفسي وتنظيم انقباض القصبه الهوائيه بتاعت حضرتك. ايه الاعراض اللي تحصل لما الفرع ده يتضرب؟ ضيق في النفس، حساسيه في الشعب الهوائيه بتاعتك، وكحه مزمنه وربو. اخر حاجه السيلياك برانش او الفرع البطني. في بعده ميزنتريك بس مش مهم، سيبك من السمول انتستين او الامعاء الدقيقه، خلينا في السيلياك برانش. خلاص. الفرع البطني دوت هو مسؤول عن الاحساس في الاعضاء الداخليه، تنظيم وظائف الكبد، افراز حمض معدتك. خلاص كده. انتاج العصاره الصفراويه اللي هي البايل، والمساعده كمان في انتاج انزيمات وحركه الامعاء. خلاص. بيطلع انزيمات وبينظم حركه الامعاء واسترخاء الصمامات كمان. خلاص. الاعراض بقى اللي تحصل ايه؟ بطء في حركه المعده، تلاقي حركه المعده بتاعتك زي ما قلت لك قبل كده جاستروباريسيس، واضطراب في حركه الامعاء ديسموتيليتي. خلاص. اللي هو ينتج عنه امساك في الاخر، عسر هضم والتهابات في المعده، وتنتهي بيك بتسرب في الامعاء او حاجه بنسميها ليكي جات سندروم. طيب ايه علاقه دوت بقى بالعمود الفقري العنقي، او ايه علاقه ده برقبتك؟ هقول لك. كتير من المرضى اللي بيجوا العياده، خلاص، بيكونوا اصلا ماشيين في رحله علاج طويله جدا، بيكون بقاله فتره بيتعالج وزار كذا تخصص. بنكتشف في النهايه ان مشاكل الرقبه بالذات القديمه بتاعته اللي ما اتشخصتش بقالها سنين، خلاص، هي السبب الجذري وراء كل الاعراض اللي هو بيشتكي منها دي. غالبا بيكون حصل حاجه اسمها structural cause او سبب في البناء بتاع مكون ما في الرقبه. خلاص. زي مثلا عدم استقرار في الاربطه او انستابيليتي في الاربطه المحيطه بفقرات رقبته. خلاص. ينتج عنها لضغط على العصب، حاجه بنسميها سيرفايكو فيجوباثي. خلاص كده. خصوصا عند الناس اللي عندها تاريخ مرضي من الارتجاج، لو بوست كونكشن اتخبط قبل كده مثلا في راسه. اصابات الرقبه ما بعد الحوادث، حاجه بنسميها ويبلاش انجري. خلاص. الجراحات اللي تم فيها تثبيت فيوجن او استئصال للغضاريف، خلاص، لامينكتومي بتاعت الرقبه، او المرضى اللي هم جينيتيكلي كده عندهم فرط في المرونه، فده بيؤدي الى ان اللجامات اللي ماسكه العظم هنا، خلاص، تفقد وظيفتها للدعم الهيكلي للرقبه، فتلاقي رقبتك بدات تدخل لقدام، دقنك تدخل في حاجه اسمها تشين ان او فورورد هيد. طيب اديني بقى اعراض واضطرابات دماغيه مرتبطه بمشاكل العصب الحائر او بضعف العصب الحائر. اولا اكتئاب، خلاص، ضعف ادراك، ضعف تركيز، قلق عام، توتر، ارهاق، فرط حركه ونقص انتباه او ADHD، اضطرابات قهريه او compulsive disorders، خلاص،
اضطرابات في الوعي نفسه، حاجه اسمها بقى برين زابس، المريض ما بيعرفش يوصف لي دي في العياده، يعني احساس بذبذبه في دماغه خلاص. حاجه اسمها امبندنج دوم سيمتومز، يعني شعور مفاجئ بقرب الموت او الكارثه، يعني في ديزاستر هتحصل دلوقتي. ويحصل له ايرلي ستيج ديمنشيا، يعني خرف مبكر او ضعف في الذاكره. دي الاعراض الدماغيه او الاضطرابات الدماغيه. طيب اعراض جسديه، الم مزمن في جسمه بشكل عام، خفقان في القلب بتاعه خلاص بالبيتيشنز، صداع بانواعه كلاستر مايجرين ايام ما كان سيرفايكوجينيك صداع عنقي، حاجه بنسميها ديس اوتونوميا انا كلمتك عنها قبل كده، وحاجه اسمها اريتيك هارت ريت، يعني معدل ضربات قلب غير منتظم، شويه عالي وشويه واطي، ابدومينال كرامبس او تقلصات معويه خلاص. بعد كده بلوتنج، عنده انتفاخ على طول خلاص كده. بيحصل له ديسفانكشن في اليورينيشن في التبول، وكمان امساك مزمن كونستيبيشن. بيحصل له سيستميك انفلاماتوري او اوتو اميون ديس اوردرز، التهابات جهازيه او مناعيه بشكل عام، تحس مناعته قلت. كرونيك فاتيج قلتها قبل كده اللي هي التعب المزمن خلاص. استجابه مفرطه للتوتر، العيان ده عنده اكسسيف ستريس ريسبونس. وبور ديتوكسيفيكيشن، ضعف في ازاله السموم من جسمه، الجهاز الليمفاوي بيبقى مضروب عنده ماشي. خلل في المراره جول بلادر ديسفانكشن ماشي. وخلل في الهضم قلت لك. واحيانا سيبو فرط نمو البكتيريا الضاره في الامعاء. وبوتس، بيتشخص بوتس انك عندك متلازمه تسارع ضربات القلب لما بتقف خلاص كده. ويبقى عنده ريستلسنس، يعني توتر وحركات لا اراديه بيعملها. وبادي تريمبلينج، يعني رعشه داخليه في الجسم او هزه، العيان بيجي يقول لي في العياده انا عندي هزه داخليه. فانا شفت ناس كتير عندهم تاريخ طبي معقد بصراحه في العياده، بعضهم قال لي ان عنده 10 امراض مزمنه، راح دكتور جهاز هضمي، دكتور قلب، انف واذن، عيون، جلديه، مسالك، وفي اخر المطاف اتحول لطب نفسي خلاص. المريض ده في الاخر بيقول لي يا دكتور تفتكر اعراضي المتداخله دي او الميكسد بيكتشر اللي انا جاي لك بيها دي يكون ليها سبب واحد؟ ايوه، هو الناس دي للاسف بتلخص التجربه على انها يعني سنين كتير من العلاج خلاص كده، كل عرض لوحده. انت بتعالج كانه كل مرض منفصل عن التاني، ده اسمه العلاج العرضي، انت بتعالج الاعراض مش السببي. طيب السبب ممكن يكون واحد ويربط كل الاعراض دي، ايوه. يعني يا دكتور مشاكل زي الدوخه ومشاكل الهضم وطنين الاذن وتشوش الرؤيه والحكه واضطرابات حراره الجسم، شويه هبات سخنه، ضبابيه الدماغ، الاحساس بالخنقه، الاكتئاب، التوتر، ضعف التركيز، هل كل ده ليه علاقه ببعضه؟ ايوه. المسبب الرئيسي في كل دوت هو الاسترس اصلا. الاسترس او الضغط العصبي اول حاجه تجرح العصب الحاد اصلا، ده يعلي الابنفرين والنور ابنفرين، فيخلي السمباثيك نيرفس سيستم، الجهاز العصبي السمبثاوي اللي هو بينشط عند الكر والفر والهروب، يكون عامل اوفر درايف، او يكون عامل ابر هاند على الباراسمباثيك بتاع الهدوء والهضم والراحه، اللي هو المكون الاساسي فيه اصلا هو الفيجاس نيرف او العصب العاشر او العصب الحائر خلاص كده. طب تاني سبب، عدم ثبات الانستابيليتي اللي بيحصل في فقرات العنق العليا اللي هي من سي 1 لسي 3 خلاص كده، يعمل بقى دوران في الفقرات دي، تلف في اتجاه معين، يعمل انزلاق في الغضاريف نفسها، وخصوصا بقى العصب بيعدي قريب جدا من الفقرات دي خلاص، فممكن انت تصلح الفقرات عصبك ده يتظبط خلاص. العصب المبهم دوت هو القائد، دي اخر كلمه اقولها لك، هو القائد الميداني للجهاز العصبي، لانه بيراقب كل انشطه الجسم الحيويه خلاص كده. في فرق شاسع بين شخص عنده نغمة مبهمية عالية، يعني فيجال تون عالي فعصبه كويس خلاص والفيجاس نيرف عنده في صحة جيدة، وبين شخص تاني عنده نغمة مبهمية واطية، الشخص ده متضرر ودايما عيان دايما مريض. فعشان بقى تظبط البرين جات اكسس او المحور المخ المعوي دوت او المايند تو بادي كونكشن خلاص، استناني الفيديو اللي جاي هقول لك ازاي بنشخص المريض في العياده، ازاي بنفحصه، ايه الاعراض اللي بتبقى طالعه عليه، بنعالجها ازاي وفي مده قد ايه، وهديك خطوات كمان في البيت تعملها يمكن تخليك ما تجيليش العياده اصلا. الف سلام عليك.